عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. معكم زهرة من قناة زاهو ديليس. سنة سعيدة تدخل عليكم الصحيحة السلامة وطول العمر يا ربي، وكل ما كتمنوه في خاطركم. اليوم رجعت لكم فيديو جديد اللي هو التتمه ديال الفيديو السابق. بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوش غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. هنا غادي نشوفوا اكثر لا فينيسيون او المرافقات باش رافقت البسطيله ديال الحوت ديالي اللي كانوا متكونين من هاد الكنافات فواكه البحر، كذلك هاد الكرات الفخماج اللي كيجيو خطيرين وكيجيو صراحه كيدوبوا في الفم. وكذلك غادي نطرق معكم اكثر الطريقه كيفاش فينيت البسطيله ديالي. قبل ما ندوزو لا فيديو نبغيكم توصلوا هاد الفيديو لاكبر عدد من لي لايك لي كومونتير وتشجعوني نعطيكم مزيد من الوصفات. نخليكم مع وصفه بالتفصيل، فرجه وممتعه. اول حاجه غادي نبداو بها هما هاد الكرات ديال الفرماج. هنا خديت تقريبا واحد 70 غرام ديال الفرماج الاحمر. غادي نضيف هنا معاه واحد المعلقه ديال الدقيق ورص ديال المعلقه ديال الخميره ديال الحلوه وبياض بيضه. ما تكثروش الخميره باش ما تفرقعوش لكم هاد الكريات من جو نقليوهم. فكنضيفوا ديك المعلقه ديال الدقيق بياض البيض والخميره مع الفرماج ديالنا، وكنبداو هكايا كنعجنوهم مزيان فهما كيتجمعوا لنا بكل سهوله. مهم كنجمعوهم مزيان حتى ما كيبقاوش يلتصقوا لنا في الايدي ديالنا. من بعد فانا غادي نشكلهم هكايا كريات كيف كتشوفوا. الحجم نتوما اللي كتحكموا فيه، ولكن ردوا البال لانهم راه كيتنفخوا ملي كتجيو تقليوهم. غادي ندوزوهم بهذه الطريقه هذه في لا شابلور. المهم بهذه الطريقه انا هنايا عطاتني تقريبا واحد 8 ديال الكرات بالنسبه لهذا الوزن هذا، وممكن انكم تضاعفوا الحجم او تضاعفوا الكميه ديال الفرماج. هاد الكريات ما كيصلحوش لنا غير هكايا لتزيين البسطيله ديال الحوت. مازال غادي نتقاسم معكم فيما بعد الطريقه باش كنزينوا بهم لي سالاد لي ساندويش. مهم جايين فيديوهات في الطريق ان شاء الله. مهم كندوز الكميه كامله اللي عندي في لا شابلور. انا هنا خدمت بلا شابلور بونكو، لا شابلور ديال الروز اللي سبق لي وريتها لكم، وممكن تخدموا باي شابلور متوفره عندكم. فكندوزهم بهذه الطريقه هذه، ومن بعد فغادي نحطهم في الكونجيلاتور تقريبا واحد ربع ساعه غير باش كيشدوا لنا راسهم وما كيتفرقعوش بزاف ملي كنجيو نقليوهم. هنا من بعد ما خرجت الكويرات ديالي من الكونجيلاتور مباشره كنديرهم في واحد الزيت اللي كتكون ساخنه، في واحد الحمام زيت. من الافضل هكايا قليوهم في واحد الكاسرونه او شي اناء اللي كيكون غارق باش كيتلبسوا بداك الزيت وكيجيو محمرين بنفس الطريقه من جميع الجوانب. ما كنجهدوش اليوم العافيه باش ما كيتخطفوش لينا وما كيتشوطوش. المهم كنديروا المعافيه ما تكونش مهيله، متوسطه باش كيطيبوا على خاطرهم. لاحظوا انهم هنايا راه كيتنفخوا لينا في وسط الزيت. الا بالكم انهم التصقوا شويه في الانيه ديالكم او في المقله، فانتم غادي تحركوهم غير بشويه باش ما يتشتوش لكم وما يتخسرش لهم الفورمه ديالهم تو سامبلومون. فغادي نبقى مستمره بهذه الطريقه هذه وانا حادياهم حتى كيتحمروا ليا وكنحس بهم انهم طابوا. هنا غادي ندوزو باش نوجدوا الحشوه ديال الكنافه ديالنا. في واحد المقيله وضعت واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، وهنا ضفت واحد الزيت اللي كنكون مرقده فيه الهريسه. ممكن تضيفوا غير الزيت العاديه روميه او بلديه كيبقى لكم الاختيار. هنا ضفت تقريبا واحد 350 غرام ديال الكروفيت اللي سبق لي ونقيته، وكنبدا نحرك هكايا العافيه اللي كتكون مجهده باش داك الكروفيت ديالنا ما كيطلقش لينا الماء. فكنبدا مستمره هكايا تقريبا واحد 5 ديال الدقائق. ما كنطيبش الكروفيت بزاف لان كيف كتعرفوا فهو كيتقلص الحجم ديالو وما كيبقى باين فيه حتى شي حاجه. ممكن كذلك هنايا تضيفوا الكالامار، ممكن تضيفوا كذلك الميرلون. المهم انا اكتفيت غير بالكروفيت، هذا هو الطلب اللي كان ديال الزبونه ديالي، فانا اكتفيت غير بالكروفيت هنايا. من بعد فغادي نضيف ديك الشعريه الصينيه اللي تبقات ليا من الحشوه ديال البسطيله اللي هنا عندي فيها البورو، عندي فيها العطريه ديجا، وعندي فيها كذلك الفطر او الشامبينيون.
غادي نبدا نحركها هكايا مع الكروفيت ديالي باش تنشف ليا الحشوه ديالي، او ميم طون داك الكروفيت كيتلبس ليا بهذيك العطريه اللي كتكون في الشعريه الصينيه. الا ما شاطش لكم الشعريه فانتم غادي تضيفوها، وغادي تضيفوا العطريه ديالكم عاديه اللي سبق لي وتشاركتها معكم، العطريه ديال الحوت، الصوجا، الثومه الى اخره. هنا فانا خديت الكنافه ديالي اللي كيف كتشوفوا فانا حليتها بهذه الطريقه هذه، وغادي نلبسها هنايا بشويه ديال الزيت، هذيك الزيت اللي عندي فيها الهريسه. ما ديروش الزيت بزاف، انا كيف كتشوفوا هنا ضفت تقريبا غير واحد المعلقه كبيره لهاد الكميه هذه، تقريبا هنا عندي واحد 250 غرام، لانه اذا لبستوها بالزيت بزاف فهي غادي تجي مزيته، وغادي يبقى لكم الزيت مي غادي تبغيو تحيدوها من الليمون. هنا خديت هاد ليمون هادو ديال الكاب كيك او ديال لي مادلين، وكنبدا نحط فيهم هكايا الكنافه بهاد الطريقه هادي. المهم كنوزعها مزيان. انا من بعد فانا غادي ضغطت عليها بواحد الكاس او بواحد الظهر ديال المغرفه، كيبقى لكم الاختيار غير باش كتشد بلاصتها. فكنبقى مستمره بهذه الطريقه، ما كنعمرش بزاف وما كنديرش شويه، كندير الكميه الكافيه اللي غادي تهز لي هذيك الحشوه ديالي، وباش الحشوه ديالي ما تنزلش ليا لتحت وتلصق ليا في القاع ديال المول. كنبقى مستمره بهذه الطريقه هذه حتى كنعمر هاد الحفيرات ديالي او المول ديالي كامل، ومن بعد غادي ندوز باش نعمرهم بالحشوه. هنا فانا كنهز تقريبا واحد المقدار ديال واحد المعلقه كبيره ديال الحشوه ديالي. المهم حاولوا انكم ملي تكونوا كتهزوا الحشوه انكم تحرصوا انه يكون فيها شويه ديال الشعريه وشويه ديال الكروفيت باش ما كتجيش نعمره غير بالشعريه الصينيه. كنبقى هكا كنعمر وانا كنقاد باش كتجيني ديك الحشوه سونطري الوسط، زعما تجي الوسط ما تجيش مشطه في الجوانب. ومن بعد فانا غادي نغطي هاد الحشوه ديالي باش طبعا ما كتحرقش ليا وكطيب ليا الكنافه على خاطرها. هنا فانا بديت كنغطي هكايا بالكنافه ديالي. على فكره ماشي غير بالضروره انكم تعمروها بفواكه البحر، ممكن تعمروها بالكفته مع الخضر، ممكن تعمروها بالدجاج مشوي، فهي كتجي بطرق مختلفه. غير انا هنايا فانا عمرتها هكا بفواكه البحر او بالكروفيت عفوا، لانها باش كتمشى ليا مع الحشوه ديالي او مع البسطيله ديالي لانها بسطيله ديال الحوت. هنا من بعد فانا غادي نطيبها، ندخلها طيب على عافيه اللي كتكون 150 درجه حتى كتحمر ليا مزيان وكتاخذ لي واحد اللون اللي كيكون ذهبي. هنا فانا خديت هاد الليمون او هاد البوزروك، مهم من بعد ما نقيته مزيان وحكيته هكايا بالحلفه كنديرو هكايا في واحد الماء ساخن واحد 3 ديال المرات. كنبقى نسلقوه 3 ديال المرات باش كيتصفى ليا مزيان من التراب اللي كيكون فيه، وبذلك فهو كيكون تقريبا طاب. هنايا فانا من بعد ما صورتهاش معكم شحرته في واحد شويه ديال الزيت، مليحه اللي بزار والثوم بودره والقليل فقط من الزعتر. وكيكون هذا هو البزروك ديالي من بعد ما كيطيب. المهم عفوا انني ما شاركش معكم الطريقه باش كنت كنشحرو لانني كنت مزروبه. وكيكون هذه هي البسطيله ديالي وانا كنزين فيها. حاولت انني هكايا زينتها بواحد الدوائر ديال السيترون الحامض، لان الحامض كيف كنعرفوا كيتماشى لينا بزاف مع السمك ومع فواكه البحر. هنا فانا درسيتها في هذيك المرايه اللي سبق لي وشاركتها معكم اللي كندرسي فيها نورمالمون لي سالاد. الكنافه ديالي من بعد ما طابت خدات واحد اللون اللي كيكون محمر بفضل هذيك الهريسه اللي كتكون في الزيت. هنا زينتها بواحد لي كروفيت اللي شحرتهم في مليحه وزويته وشويه ديال العطريه ديال الحوت الحمراء، وكنزين بها هكايا الجوانب ديال البسطيله ديالي. بالنسبه للناس اللي غادي يسولينا الطريقه باش كطيب في الدار، انا بالنسبه ليا هذه فانا طيبتها في الفران ديال الزنقه، ولكن الطريقه باش طيبوها في الدار هي انكم كتجهدوا الفران. ملي كتدخلوا البسطيله ديالكم فانتوما في 10 ديال الدقائق الاولى كتجهدوا عليها باش ما تطلقش لكم الماء، ومن بعد فانتوما غادي تنقصوا عليها العافيه وتخليوها طيب على خاطرها حتى كتبان لكم تحمرات مزيان. تقريبا كتاخذ واحد ساعه حتى ساعه ونص على حساب الفران ديالكم.
كنتمنى ان هاد الوصفه او الطريقه ديال التزيين ديال البسطيله تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من لي لايك ولي كومونتير وكذلك البارطاج، والى فيديو مقبل ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.